استغفر الله العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم، مساء الخير للجميع. من فضلكم برك الصوت والصورة ولا راهو مليح؟ من فضلكم خاوتي نبهوا لي برك الصوت والصورة إذا راه ملاح من فضلكم، وبارطاجيو هذا ال live خاوتنا باش يلحق لحبابنا كامل في الوقت المناسب، ونحكيو إن شاء الله على التشكيلة أو قائمة بيتكوفيتش وكذلك اللاعبين الجدد لوكا زيدان. وإذا كفانا شوية الوقت لأني راني طريق، إن شاء الله إذا كفاني شوية الوقت نزيدو نتحدثوا على قائمة بوغرا. من فضلكم برك خاوتي بارطاجيو ال live هذا باش يلحق لخاوتنا ويتبعونا. وعليكم السلام ماسي، ماسي on dit مساء النور ماشي صباح الخير. وعليكم السلام ورحمة الله. السلام عليكم للجميع أحبتي في الله، مساء النور. من فضلكم برك بارطاجيو ال live خاوتي العزاز باش يلحق لخاوتنا ونبداو إن شاء الله. donc الصوت والصورة ملاح خاوتي باش نبداو. إذا مساء الخير للجميع، مساء الخير لأحبتنا في كل مكان. الله غالب كما كنت تفضلت المرة اللي فاتت قلت لكم باللي ما نقدرش كل مرة ندير live لأسباب شخصية ومهنية، وانتوما الله يبارك على كل حال، بارك الله فيكم يعطيكم الصحة. مازالكم تراسلوني عبر الخاص، من فضلك أخي مومان رايك في هذا، رايك في لوكا زيدان، بالغالي، هذا، ابعاد بن رحمة، ابعاد زروقي، عودة بوعناني ممتاز، عودة آدم زرقان جيد جيد. فقط أريد أول شيء أن نتفق على أمر مهم ومهم جدا، هو أننا لما نعطي رأينا هذا لا يعني أننا لا نساند الناخب الوطني، بالعكس نحن مع المنتخب الوطني ونساند الناخب الوطني، والحمد لله الحمد لله أفكار الجميع وكل ما قلناه فيما يخص ضخ الدماء الجديدة، فيما يخص بعث المنافسة من جديد، الحمد لله تجسدت اليوم نوعا ما. أقول نوعا ما لأن هناك أسماء لا تزال تستحق أن تتواجد مع منتخبنا الوطني الغالي، إلا أننا لا نريد أن نضغط على المدرب، لا بالعكس نريد فقط أن ننوه، لأن لدينا كأس إفريقيا ولدينا كأس العالم. صدقوني تغمض عينيك تعاود تحلهم راك في Coupe du monde، وحنا ماذا بينا يروحوا les meilleurs، ما كان حتى واحد يدخل روحه في خيارات المدرب، هذه مفروغ منها. إلا أنني أريد أن ننوه إلى أمر مهم ومهم جدا. اليوم لما جاب في حراسة المرمى لوكا زيدان، الكل تحدث على ضرورة تدعيم أو ضرورة الاستقرار. حنا ما قلناش بن بوط ماشي مليح، ما قلناش بقندوز ماشي مليح، لا، هذه بعض الأبواق خرجت تحضيرا لربما لأجندات في راسها اللي كانت تهدر وتقول ما عندناش حراس، ما عندنا، لا لا، بالعقل بالعقل. حارس المرمى قلنا حنا ما قلناش ما عندناش حراس، قلنا يجب الناخب الوطني أن يستقر على منصب حارس المرمى، ماشي كيف كيف. وعليكم السلام خويا العزيز يوسف، الله يبارك فيك خويا يوسف، الله يبارك فيكم الكل. من فضلكم برك بارطاجيو هذا باش يلحق لخاوتنا ويتبعونا ان شاء الله، لاني مش راح نطول والله غالب، تما ماشي كل مرة ندخل ال live، الله غالب، قلت لكم اسباب مهنية واسباب كذلك شخصية. اذا نقول بالليك الاحبة في الله اشكركم جميعا على ثقتكم، الله يعطيكم الخير ان شاء الله، وان شاء الله نقعد ديما معكم هكذايا نتواصل معكم باذن الله. فقط قلنا نولو، قلنا لازم علاش ما جابش بالغالي، قلنا ولا لا لا، علاش ما جابش الشرقي تاع باري FC، الكل كان يقول هكذا، الكل كان يقول، بصح كان يقول ضرورة ضخ الدماء والتغييرات باش تكون منافسه في المنتخب الوطني، باش اللي يحكم كابتو كيزكيلو بيتكوفيتش بدون ذكر الاسماء، كي يحكم كابتو ما يجيش ضامنها نلعب وضامنها نقعد كاينه. راك فاهمني؟ هادي لازم تتنحى في l'équipe nationale، كيما دار فايد هاليلوزيتش، كيما دار جمال بالماضي. فايد هاليلوزيتش جا ضخ دماء جديده، دار quatre locaux mondialistes، دار سوداني، دار سليماني، دار جابو، ودار بالكالم. ماشي حاجة سهلة هذه باش نقولها لكم. وهادو ما كناش نشوفوهم زعما top، ربما à part عبد المؤمن جابو اللي كنا نشوفوه حاجة قويه. حنا كنا سوداني نعرفوه هداف jeune صغير، سليماني هذاك وين جا مشراقه ومن بعد بدا يوالف في CRB، وزيد بالكلام هذاك وين بان في JSK، ومن بعد سمر بلاصتو في تيزي وزو، لعب Coupe d'Afrique في JSK، ça fait plaisir. mais واحد فينا ما كان يقول ينحي عنتر يحيى، تنحي كريم مطمور، تنحي عبد القادر غزال، تنحي واسمو هذاك رفيق جبور، تنحي شكون تاني، بزاف بزاف تنحى ولا لا لا. donc هذه في 2014. ومن بعد بالماضي كي جا زاد سيا ما مشاتلوش، خلى les mêmes، خلى طايدار بن طالب كدايا ما مشاتلوش، واسمو هذاك غزال، خلى بالفضيل ما مشاتلوش، بدل جاب بلايلي à gauche، بونجاح تسمروا avant-centre، سليماني ولا في ال banc de touche، جسيه شيتا مع طوغو دار gros match، من بعد تبليس الله غالب راحت له Coupe d'Afrique، عاود relança بنزيه في ال milieu terrain، من بعد تبليسه بنزيه عاود relança واحد اخر في الوسط اللي هو شكون؟ عدلان قديوره اللي كان في الفريغو عاود ولا، بالعمري كان في الفريغو عاود ولا، بلايلي كان في الفريغو عاود ولا، عطال لي ماجر ابعدوا من المنتخب الوطني وكان يلعب في كورتري، ومن بعد تيك عاود ولا تدريجيا، بن سبعيني اللي كان يلعب axial مع طهرات ولا يلعب على الجهة اليسرى، موندي اللي كان مدافع ايمن عاود لعب axial. تسمى وشنو؟ من لا يجرب ان يجد الحلول عمره ما يصيبها. اذا جرب ولقى حلول ودينا Coupe d'Afrique، وعاود دار بن ناصر titulaire indiscutable في l'équipe nationale حتى 4 سنين ولا 3 سنين هو titulaire. المهم هادي juste pour dire باللي بيتكوفيتش في الطريق الصحيح، ما لازمش دوك نطيحوا عليه غير باش نهضروا، لا لا. طالب الجمهور الرياضي والمتتبعين بضخ دماء جديدة وتغييرات مناسبة للمنتخب الوطني. انا هذه المرة اراها جرأه. بزاف كان يقول لك ما يقدرش يجيب، رانا نلعبوا الناس مازال ما تكاليفينا شيخ، مازال الصومال واوغندا، il nous faut au moins 3 points اخي هكذا. donc هاي ديك راح عاود ولا الكلام اللي كنا نقولوه في سبتمبر وكنا نقولوه قبل، بالليك لازم تسيي، مانيش نقول لك حق التجارب، لازم تخلق منافسه. كي نقول لك تجرب مانيش نقول لك disputement، équipe nationale ما كاش divertissement، les clubs ماهمش يديروا divertissement، les clubs راهم يريكروتيو direct، ماهمش يديروا divertissement. donc خلونا من التلاعبات والتبريرات اللي ما عندها حتى قيمة وما عندها حتى معنى هكذا خوتي. donc اليوم عندنا دورفال مع l'équipe تاعو لعب مليح، بالغالي راه يلعب مليح malgré لعب que 5 ماتش برك في Série A، مليح c'est pas mal 5 ماتش، وقيت 3 fois titulaire و 2 fois rentrant ولا العكس، donc ça va. نقدروا نشوفوه يقدر ينافس عطال، ها واش حبيت نقول لكم، يقدر ينافس فارسي وعطال مصابان، ها رانا لقيناهم هاد الزوج. شرقي l'axe central كل لا يختلف اثنان ان فيها مشكلة في l'axe central، صح كاين منظومة دفاعية هشه، ولكن فيه كذلك لاعبين sur le plan individuel ما راهمش في المستوى اللي لازم يكون عندهم. هذا هو كان لازم نقولوه بكل عقلانية وبكل روح وطنية. نزيدوا كذلك المهم اليوم العديد يتكلم يقول لك خليه حتى مور la CAN نبدلوا. علاش تبدل مور la CAN؟ باش صار لنا كيما في 2010، استنينا حتى ال Coupe d'Afrique ومن بعد هذيك رحنا لل demi-finale، بعد نبدلوا ما نبدلوش، شكون بدلناهم؟ بعد بدلنا غير اللاعبين اللي قدرنا عليهم يا اخي هكذا. بعد جبنا مجاني، جبنا قديوره، جبنا بالعيد، جبنا مبولحي، جبنا قادر يا اخي هكذا خوتي. تما سيينا جبنا جمال مصباح، donc كاين ينجحوا معنا، كاين ينجحوا معنا كيما جمال مصباح نجح، كيما واسمو كارم مجاني نجح، نحبو ولا نكرهو، الله يكثر خير الرجال اللي داروا الواجب باش يكون عندنا صفري في 2012. c'était trop tard على parce que درنا trop tard شوية، mais toujours est-il qu'on a pu ramener par exemple مهدي الحسن، هذيك الضربة نجحنا بها تانيك. تما كي تسيي تصيب، كي ما تسييش ما تصيبش. هذا واش حبيت نقول اليوم. الناس اللي راهي تتكلم بغير واقعية وبتتكلم. كما يقول لك بخلفيات انتقاميه، هذوك ما راهمش معانا كاع، ما رانيش سامع بهم كاع، parce que حنا همنا الوحيد المنتخب الوطني. قلنا لله الحمد والمنه، كاين ناس راهم يتبعوا فينا هكذا ولا لا؟ لا، راهم يتبعوا فينا. والناخب الوطني حبيت ولا كرهت في الدفاع غير 4 لاعبين تما il a renforcé l'équipe 4. بن رحمه زروقي شكون اللي كان يطالب باش يتنحاو؟ c'est une forte pression باش تنحاو، parce que هو déclara بليك هاد les joueurs ils donnent entière satisfaction، mais comme ils ont régressé، يعني تراجع مستواهم، c'est normal ينحيهم. كي يتراجع المستوى تاعك c'est normal، c'est tout à fait logique ينحيك، ما تكونش هذه هي. واليوم انا par exemple كنت حاب نصيب تراوي، لما لا ياسين؟ علاش ما نشوفوش comment il s'appelle قادري زرقان؟ on le connaît، ادم زرقان نعرفوه غاية. عطيتي تراوي في هذه المجموعة بالك يصلح لنا ان شاء الله. mais bon، ما ينجمش يبدل كاع l'ossature، c'est pas possible، pas possible. كان des joueurs، انا ما نزيد لكم مثل كذلك على لاعب اسماعيل بن ناصر، كنت حاب نطونديو له la perche، كنت حاب اسماعيل بن ناصر كيما il a donné l'équipe nationale، مد كثير للمنتخب الوطني، عطى بزاف للفريق الوطني. اليوم رجع في دينامو زاغرب، دار très grand match المرة اللي فاتت. انا نجيبو نزيد نطلع له ال moral اكثر باش نحضروا الكاس افريقيا، parce que تحب ولا تكره بن ناصر ما عندناش كيما هو في l'équipe nationale. le style تاع بن ناصر، profil اسماعيل بن ناصر لا يوجد في المنتخب الوطني حاليا. ليس لدينا لاعب كاسماعيل بن ناصر، شئنا ام ابينا. تواجده في هذا التربص كنت انتظره بفارغ الصبر، كما كنا ننتظر تغييرات او ضخ دماء جديدة بعدما تحدث عنها الجميع، بعدما كان فيها يعني اصرار كبير من المناصرين، من المتتبعين. اليوم رانا جبنا اللي كاين، هذا واش كاين pour le moment. قدرناش نجيبو كليلوش، ما قدرناش نجيبو je sais pas انايا des jeunes joueurs بن قارة، ما قدرناش نجيبو بن قارة تاع دورتموند، ما قدرناش نجيبو كليلوش، ما قدرناش نجيبو الشرقي، ما قدرناش نجيبو لاعبين. الله يسهل عليهم، مازال ما شافوا روحهم يقدروا يلعبوا مع الجزائر. نهار كما يقولوا نهار ان شاء الله يكونوا معنا، ماذا بينا يكونوا معنا. باش تقول لي عندنا وعند يا اخي، واحد الوقت كنا نقول لكم هاي limité، نتوما تقولنا لا لا، وكان les joueurs ونديو Coupe d'Afrique ونعفسوا كاع les équipes وهذا groupe ساهل. دوكا ال groupe ولا واعر و Coupe d'Afrique ولات واعره، لازم ندوزو غير premier tour. شفتوا كيفاش الخلفيات في التحليل ما يدوكمش بعيد يا ناس، والله ما يدوكم بعيد. راني نقول لكم والله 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 التغيير لازم يكون بطريقة مدروسة عقلانية وتدريجيا. انا اليوم كي نشوف، انا ما راناش نقولوا البيتكوفيتش لازم اللي تجيبهم يلعبوا درع، لا لا، تجيبهم عندهم ال niveau يكملوا معانا، ما عندهمش عاود عاود حوس القى. نشفى حاليلوزيتش، سيا خوالد، سيا العرفي، سيا سعد تجار، سيا عوديه، سيا بوشوق، سيا بونجاح، سيا سليماني، سيا سويداني، سيا جابو، سيا بالكلام، سيا ريال. شوفوا شحال ذكرت لكم، 15 لعاب، دا منهم 4 المونديال. خيرك يا ربي، ماشي ما شاء الله، parce que حب يلقى الحلول. انت كنت تشوف سليماني والو، هو على بالو واش راهو يدير. انت تشوف بالكلام كانوا يقولوا عليه مدافع carré، يجي فريجيدير يردو وخلاص، كما كانوا يقولوا الله يهديهم. هو كان يلعب ال Champions League مع شبيبة القبائل و Coupe de la CAF يطير. bon، ما كانش مستوى تاع عنتر يحيى، ما نكذبوش، بصح كان عنده مستوى. بصح حنا واحد ما كان تايق فيه، كاع كانوا يقولوا ما حلي ما كاين والو منا، صح ولا لا؟ سيا حسين مترف، حاليلوزيتش حسين مترف سيا ولعبوه. تقول لي انت حاليلوزيتش ماشي حق التجارب وما يسيش. جاب كادامورو لعبو direct مع غومبي في بونجول. انا كنت حاضر في التربص تاع كونفرتيانو في فرنسا، ماشي كونفرتيانو كاع نسيتو كاع هذيك البلاصة، كونفرتيانو في طاليان، يا ربي نسيتها، وين كانوا يروحوا لياسما بزاف، لا غير نسيتها، واحد البلاصة كانوا يروحوا ليها بزاف لياسما d'Alger. كانوا تما داروا petit stage، جاو كاع تما خدمهم يومين وعطاوها direct. شكون جا تما premier match titulaire؟ كادامورو. premier match titulaire، فكروني فيه، سفيان فغولي سجل premier match، سجل سفيان فغولي premier match تاعو، دخلوا direct titulaire، دخلوا direct. جا دار trois séances مع l'équipe nationale، دخل ماركا. تقول لي انا ويسي، ماهوش يسيي، على بالو واش راهو يدير. نزيد نعطيك، عطالو فرصه، il lui a donné une chance باش يجيب بلاصتو وجابها. نزيد نعطيك حاجه، مثلا طايدار نهار جابو كذلك جا دخل يا ربي ماتش ماركا. هذه هي. وقت تجيب بالغالي تلعبو تعطي له la chance تاعو، ما جبتكش في باطل، ما جبتكش t'entraîner. نجيب ديرفال نعطي له 20 minutes، نعطي له mi-temps، ça dépend، هو على بالو. d'accord ولا لا؟ لا نرجع الشياخه نعطي له يلعب، هذوك الشياخه ولا يصلح نعطي له يلعب، ولا باش تجيبو باش تردي الناس؟ لا لا، ما تجيبوش، ما تجيبوش ولا باش تردي فلان ولا علان. Maza, c'est la même chose. Tu es convaincu de Maza, il est là, il joue. Tu n'es pas convaincu, c'est normal. هذيك حاجة واحدة أخرى. Mais il faut chercher, il faut se donner les solutions. لازم تعطي لروحك الحلول اللازمة لإيجاد يعني اللاعبين اللي لازم يكونوا معنا في الكان في اعلى مستوى، ولازم يكونوا معنا في Coupe du Monde في اعلى مستوى. انا هذا واش عندي نقول خاوتي، خاصه ان حبينا ولا كرهنا on est dans une situation elle est un peu délicate par rapport اللي راهو شاو يستنى. دوكا تهدر لي كان يتكلم لك على سعيود ابراهيمي، oui c'est الجزائريين، جزائريين تبعهم، بصح ولا l'entraîneur il est convaincu باللي عنده خير منهم، خلاص الهضره، خلاص الهضره، ما كاش هضره. انا قلت لكم في هذا ال stage غادني غير بن ناصر، والله العظيم. ما بالغالي هادو كاع كنا على بالنا، لوكا زيدان كنا على بالنا بليهم جايين وهدرنا عليهم كاع في الايامات اللي فاتوا. يا اخي هكذا حاجة ما ولات تتخبى. حتى ابعاد زروقي وبن رحمه نقدر نقول لكم كان هناك من اعلنه مباشرة بعد نهاية مباراة غينيا، وروحوا تبعوا مليح للاحداث. والله غير كاين اللي اعلنوا ابعاد زروقي بن رحمه مباشرة بعد مباراة غينيا. لماذا؟ لا ادري. هل هي لقناعة تقنية من المدرب الوطني؟ فهذا مقبول، فهذا مقبول. اما على سي زيدان، لوكا زيدان، لدي راي ربما يخالف العديد من الناس، او انا يبقى رايي، يبقى رايي ونتحمل المسؤولية على واش راني نقول. هنا قلنا حارس مرمى ماشي ما عندناش les gardiens، حبينا gardien de but تكون عنده الثقه، gardien de but يعني حارس مرمى ندعموه وتكون عنده الثقة اللازمة اللي تسمح له يتألق وتسمح له يولي كيما بولحي، تسمح له يولي كيما واحد الوقت دريد، كيما واحد الوقت مهدي سرباح الله يرحمه، ما على باليش، كيما واحد الوقت قواوي، كيما واحد الوقت فوزي شاوشي. تعطي له la confiance، تعطي له الثقه. هذا واش كنا نهضروا حنايا. هذه اول شيء. لوكا زيدان لو تشوف احصائياته ما راهيش au top. البعض يتكلم على التكوين، صحيح تكون في ريال مدريد، دار تكوين في اعلى مستوى، ولكن انا نقول لكم حاجه، شحال من joueur تكون في ريال مدريد ولعب في les grands clubs؟ روح جيب لي الاحصائيات وروح. شحال من gardien de but ولا شحال من joueur تكون في اجاكس امستردام اللي تقولها usine، مصنع الابطال، مصنع الابطال، une usine de champions. ادخلوا لجوجل كتبوا اجاكس امستردام usine de champions، تخرج لكم كاع التقارير اللي كانوا يديروها زمان على هذا الفريق الكبير. ça veut pas dire juste عندك موهبة تكمل تطلع تشعلك تولي au niveau performant، تلعب في المستوى العالي، ما كان والو. تاخذ بلاصة ايكر كاسياس كاع ولا حبيت، ما تكسرش راسك كاع. هذا لا يعني انه ن condamner ونقولوا باللي لوكا زيدان ماهوش gardien وما عندوش الحق ومنا وما عندوش. لا، حنا نقولوا le point d'interrogation ولا راه مقنع به كيما قال اليوم بيتكوفيتش، اهلا ومرحبا. الميدان هو اللي يحكم يا اخي. هكذا خاوتي، ما تحكموا نتوما ما نحكم انا، الميدان هو اللي يحكم. اما اذا كان الناس تهدر على تلميع، واش تلميع الصوره؟ انت عندك 5 سنين كنت champion d'Afrique يا راجل، انت في 2019 رفدت Coupe d'Afrique في مصر، واش بيك؟ كنت sur le toit de l'Afrique 3 سنين ما خسرتش. بالسي محمد، ما تقزموش الجزائر يا ناس، حنا كنا sur le toit de l'Afrique. حنا الى يومنا هذا السينيغال راهي تبكي وتقول لك كان ربحنا الجزائر ثلاث مرات، زوج officiels، premier tour، finale، وزدنا لهم match amical في استادهم قدام 50,000 متفرج. نيجيريا ريح ثلاث مرات ما قدروش يربحوا الجزائر نيجيريا، فهمتوني ولا لا؟ الكوت ديفوار ما قدروش يربحوا الجزائر، غينيا ما قدروش يربحوا الجزائر. مصر درنا معاهم match nul، حاجة مليحه، d'accord. donc اليوم. حنا ما نهدموش، حنا نسيو نطوروا، نسيو نهضروا، نسيو نجيبوا المشاكل اللي راهي في المنتخب الوطني، نحكيو عليها بكل روح رياضية كما يقولوا وبدون خلفيات. هكذا خوتي، اذا كان عندنا خلفيات ماناش رايحين بعيد. اذا علينا ان نفهم ان اليوم الناخب الوطني لديه عقد يربطه بالفيدرالية الجزائرية لكرة القدم، طلبت منه التأهل لكأس العالم. رانا في الطريق الصحيح، ولا حبيتوا تخدموا أكثر يعني نسقموا الفريق وندخلوا دماء جديدة ونبنيو فريق مستقبلي، لازم من درك نبداو. وإذا شفتوا باللي ليس مهم خلاص نحبسوا الكلام هذا وفقط. هذه هي خوتي واش نقول لكم الخوا، بارك الله فيكم على كل حال، وان شاء الله ما كناش تقال عليكم. نتمنى فقط احنا لازم يفهم حاجة، احنا جميع جزائري عنده passeport algérien مرحبا به، جميع algérien يحب يلعب للجزائر مرحبا به، لا للمساومه راني معاكم 100%. كاش يساوم بقميص ورايه الشهداء، ما كاش يساومها هذه يا خويا. دوك هو علاه هو زقاولو او جاي عنده بلاصتو يقعد، ما عندوش بلاصتو يروح. Point à la ligne، point à la ligne. حنا المشكل تاعنا اننا ننساو بالخف وما نجيبوش يعني les solutions اللي ملاح. انا نسمع الناس يقول لك لازم لنا حديد، oui حديد il fait du bon travail à la JSK، oui رئيس مبولحي يدير خدمة مليحة في مستغانم، il a eu deux clean sheets ولا ماركاو له but. زيد شكون لا ال gardien سيغاري il est magnifique، بلا ما نساو ال gardien سيغاري تاع الثورة jeune homme صغير هايل ما شاء الله. عندك جلال ما شاء الله تاع الثورة، والله غير gardien لو كان نعطيو له الثقة ونثيقوا فيه ويلقى الراجل اللي يقول له انت هو ال gardien اللي تحتاجك الجزائر، كيما مدوها لشوشي في 2000 في 2009 contre مصر، والله غير يخرج منه باذن الله. نتمناو له هذا. حنا لازم نبقاو امور الناخب الوطني، امور المنتخب الوطني، باش نرفعوا الراية الوطنية وفقط. احيي تحية تقدير لكل المرابطين من الجيش الوطني الشعبي اللي راهم حماة الوطن. انا هادوك هما تاج راسنا، حماة الوطن، انا نقول حماة الجزائر تاج فوق رؤوسنا، ويبقاو ديما ديما شرف الجزائر. ربي يحفظكم. على بالي كان يتابعوا في ال live، كان يلحقهم ال live لاحقا، قل لهم شكرا لكم، شكرا لكم، انتم عزة هذا البلد، انتم شرف هذا الوطن. حياكم الله جميعا، الله ينصركم ويفتح عليكم، وان شاء الله يا ربي يجعلها كل حاجة سهلة عليكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قبل ما نكمل، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما تنساوش الصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. شكرا لكم أحبتي في الله.